عليكم خوتي، السلام لكم، تحياتي لكم. شوفوا هذه الغابة هنا، الصنوبر ما شاء الله، واحد يتنفس الهواء النقي. هذه تقريبا المنصوره، هاي المنصوره الطريق الحمراء ولاد عباس. شوفوا خوتي، هاو يجوا الناس هنا ربي يهديهم. شوفوا خوتي، يجي واحد مع ولاده يريح والله عائله. شوف اكرمكم الله، شوف هذا بشر ولا حجر. شوف ها، شوف باي خليها نظيفه. لا يجيب بقاروره هنا يرمي زبلو هنا، حاشاكم. شوف ها، هاو زبلو، ها هاو الزبل اكرمكم الله. ها شوف ها، شوفوا خوتي، هذا مكان راحه، الناس كي تعود مسافره هنا يريحوا تحت الشجره هذه فيها ظل ما شاء الله، صنوبر. شوفوا خوتي، مع الاسف خوتي هذا الظاهره تكرر في اكثر من ولايه، الله المستعان وربي يهدي ان شاء الله، يهدي الله يهدي ما خلق. شوف ها، شوفوا ها.